سيدي المساواة، خاصنا ملي يموت البو نتوارثوا قد قد، واخا مزيان نتوارثوا قد قد، وملي نتزوجوا كل واحد يخلص حقه. ادوي ولا كانت المراه ما خداماش باغي يبقى يصرف عليها، سبحان الله تجي نربي لك انا الدريه وتديها ونبقى تابعك تنصرف عليها. هذا كلام هذا. حنا كنعرفوا باللي الله تيقول والله يعلم وانتم لا تعلمون، وهو اللي عطى للمراه البنت النص ديال الولد. اما ملي تيكونوا الابوين كيعطيهم قد قد، البنت النص ديال الولد، ولكن جعل مسؤولية الإنفاق عليها على أبيها أو زوجها أو أخيها أو الرجل الذي يقوم بها ضرورة. إلا كان عندها الفلوس وبغات تتعاون مع راجلها حنا داك الشيء اللي بغينا، ولكن إلا ما كان عندهاش نخليوها شنو دير باش تكسب الرزق ديالها. هذه هي المساواة. علاش كيقلبوا لينا؟ نحن مع المساواة التي تحقق العدالة، لا المساواة التي تظلم فيها المرأة أو تضطر لبيع كرامتها كي تعيش.